أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. اللهم يا أرحم الراحمين ويا مجيب دعاء ويا كاشف الضر والبلوى عن البائسين. اللهم يا ربنا إنا نسألك بسيدنا سليمان أن ترفع الغمة عن الغمة عن المسلمين. اللهم ارفع البلاء والغلاء عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا أوصل مثل ثواب ما تلونا وما قرأنا ثوابا واصلا إلى روح سيدنا سليمان وإلى كافة خلفاء الإسلام من العثمانيين بجاه من أنزلت عليه سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم